بالنقطة الثانية إذا بتتذكروا طلبت منكم إنه ما تتعلموا قواعد اللغة العربية. والبعض منكم أكيد قال طيب كيف رح أتعلم قواعد اللغة العربية؟ كيف رح أستخدم القواعد بشكل صحيح؟ بالفيديو اليوم رح نحكي كيف ممكن الواحد يتعلم قواعد اللغة العربية بدون دراستها بشكل مباشر. كيف رح نقدر نطبق هالحكي؟ في طريقة سهلة وبسيطة وفعالة، والأبحاث أظهرت قوتها بشكل كبير، يلي هي استخدام القصص بعدة أزمنة أو وجهات نظر. معكم هالة الزيات، مدربة على اللغة العربية باللهجة السورية المحكية. شو السر وراء هالقصص؟ كيف ممكن تعلمنا القواعد؟ نحكي القصة بالماضي مثلا، وبعدين منغير مين يلي عم يحكي القصة أو وقت حدوث القصة. رح أعطيكم مثال بسيط على هاي الطريقة بالماضي. كان في بنت كان اسمها سلوى. سلوى راحت على المحل، بدها تشتري خبز للفطور، دفعت 5 ليرات للكاشير ورجعت على البيت. كل يلي عليكم تعملوه إنه تسمعوا نفس القصة بشكل متكرر مثل ما حكينا بالنقطة السابقة، بعدين نفس القصة نحكيها بالحاضر. مثلا في بنت اسمها سلوى. سلوى هلأ بالمحل، سلوى عم تشتري خبز للفطور، سلوى عم تدفع 5 ليرات للكاشير، سلوى بالطريق للبيت ومعها الخبز. طبعا هاد مثال جدا بسيط. بالقصة يلي أنا بعملها بالكورس عادة بتكون أطول وفيها تفاصيل ممتعة أكتر، بحكي فيها مثلا عن الثقافة السورية، طبعا بيكون فيها التحدي أكبر. وقت عم تسمعوا القصص لا تفكروا بالقواعد، يعني هون استخدمنا أي ضمير بأي زمان، شو هو الفعل وهكذا. يلي عليكم تعملوه إنه تفهموا المعنى فقط. هاي الطريقة بتساعدنا على فهم القواعد بطريقة مبسطة وسهلة. بعدين مثلا ممكن نحكي نفس القصة بس من وجهة نظر سلوى نفسها. أنا اسمي سلوى، أنا رايحة على المحل، اشتريت خبز مشان الفطور، طلع حق الخبز 5 ليرات، عطيت المصاري للكاشير ورجعت للبيت ومعي الخبز. نفس الشي بدنا نرجع نسمع القصة ونعيدها كتير. بهي الطريقة رح نتعلم القواعد بطريقة طبيعية مثل الأطفال، بدون التركيز على تحليل اللغة والنحو وغيرها من تصريف الأفعال. خلال فترة صغيرة بصير استخدامكم للقواعد أسهل وأبسط وبشكل أوتوماتيكي. فيكن تطلبوا من أي صديق إلكن يحكي عربي إنه يكتب لكم مثل هاي القصص، أو فيكن تستعينوا بأساتذة من موقع آيتوكي ليكتبوا لكم مثل هالقصص. شكرا لمتابعتكم لهذا الفيديو، بتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا بالمشاهدة. لا تنسوا لايك وشير واشتراك بالقناة في حال ما لكم مشتركين، واستنوني بالفيديو القادم.